منو اخطر انسان بالحياة؟ كذاب، المنافق، الحسود والحقود، هم هذول. جمعتيهم كلمة واحدة. اي. الحسد مثر عليك؟ ياثر اكيد، هو مو عليه بس عامة ياثر. مو انت عم ذكرتي، يعني مثلا يقول من اخطر انسان، اصلا يقول الغدار، يعني الغدار. هم هذول كلهم. إيه. تمام. شنو اجمل هديه بالحياة؟ كل انسان عنده هديه بالحياة الله بالخير. اهله موجودين وياه، اي هو هذا. اهم الاشخاص ليش بالحياة؟ امي، بنت خالتي، صديقاتي. إيه. اكبر سر بالحياة، سر بالحياة كل شيء. ما اعرف. عادي. اسهل شيء بالحياة؟ ماكو شيء سهل. اي. كله سهل. اي، ماكو شيء سهل. اكبر هزيمة بالحياة؟ خسارة واحد من اهلك، اي. هسه لو اعطيك ورقة وقلم تكتبين رسالة، الشخص غايب عنك، شنو مضمون الرسالة بس بدون ذكر اسمه؟ تكتبين رسالة، هسه يفتح باب بيتي يلقى رسالة قباله ويقراها، شو تتمنى تكتبينه؟ هو ميت ابويا، اقول له اشتاقيت لك. الله يرحمه. يرحم.